السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم زهرة ودي قناتي. لو أول مرة تشوفوا القناة أتمنى تشتركوا فيها وتفعلوا الجرس علشان يوصلكم إن شاء الله كل الفيديوهات. هعمل معاكم النهاردة إن شاء الله الكبدة. هنعملها بطريقة جميلة وبخلطة صغيرة كده هتديك الطعم بتاع المحلات بالظبط والعربيات كمان، الريحة التحفة اللي بنشمها دي. وهعمل معاكي كمان السلطة، وهقولك ازاي المطاعم بتعملها ومحلات الكفتة والحاجات دي بيكون طعمها وميتها رهيبة. اول حاجه انا عندي معايا هنا الكبده ومقطعها قطع صغيره، ومعايا بصله كبيره، ومعايا فلفل الوان، ومعايا كزبره ناشفه وفلفل وكمون بس مش اكتر، ومعايا ثوم وخل. والثوم هنا انا فرمه معاه فلفلايه حاميه شويه. على طول بقى على الخل هحط الملح واحط التوابل، الكزبره الناشفه والفلفل الاسمر والكمون، معلقه كبيره من كل حاجه. واحط كمان معاهم الثوم المطحون، هنا معايا تقريبا حوالي 4 فصوص من الثوم، ومعاهم كمان نص فلفلاية حراقة. هقلبهم بقى كلهم مع بعض. ومعايا هنا كمان تقريبا حوالي نص كوباية أو كوباية إلا ربع من الخل. هقلبهم كلهم مع بعض كده كويس. وهي دي بقى الخلطة اللي بتكون دايما عند عربيات الكبدة أو محلات الكبدة، اللي هي الإزازة اللي عندهم دي، هي دي اللي بتدي الطعم والريحة المختلفة عن اللي احنا بنعملها في البيت. جربيها هتلاقي طعم الكبدة نفسه تحفة. وهنستعمل منها كمان على السلطة. هجيب بقى الكبدة احط عليها تقريبا حوالي 3/4 كمية البصل. هقلبها كويس قوي مع بعضها. انا الكبدة بقطعها وبخليها في الفريزر لغاية ما اقعد استخدمها على طول، عشان ما تطلعش الدم اللي فيها وتبقى مش حلو. هحط عليها تقريبا نص الخلطة اللي هي بتاعت الخل والتوابل. انا هنا مش حاطه ليمون خالص، لو حطينا ليمون في الاول مع الكبده هتخليها تمرر. فاحنا بس بنحط كميه الخل اللي احنا مجهزينه، اللي هو الخل مع الثوم والفلفل والفلفل الاسمر والكزبره والكمون. حطيت تقريبا نص الكميه وهقلبها مع بعضها وهسيبها بقى حوالي ساعه. دي بقى الخلطه هخليها معايا هنحتاجها دلوقتي. في الطاسه بقى اللي هشتغل فيها هحط كميه زيت كده كويسه، حوالي تقريبا نص كوبايه، لان الكبده بتحب الزيت قوي. هسيب الزيت لغايه ما يسخن معايا كويس. واول حاجه هنزل بيها في الزيت بعد ما سخن كويس جدا كميه من الخلطه اللي معايا، اللي هو الخل والتوابل والثوم. الطشه دي بقى والريحه اللي طالعه دلوقتي هي دي اللي احنا بنشمها عند المحلات، يبقى ريحتها رهيبه وبتديكي طعم تحفه للكبده. الثوم هنا عندي مش غامق ولا حاجه، عشان خاطر التوابل انا مجرد سبته، مجرد عمل الطشه الصغيره دي ونزلت عليه بقى بنص كميه الفلفل. هياخدوا بس تقليبه كده بسيطه، مش هحطهم كتير. باقي كمية الفلفل هخليها استخدمها بعدين مش دلوقتي. في الأول بس هنزل تقريبا يعني بنص كمية الفلفل، وهنزل عليهم بكمية البصل اللي متبقية معايا. هقلبهم بقى كده تقليبة بسيطة. أنا مش عايزاهم يتبلوا، يدوبك كده تقليبة خفيفة زي ما احنا شفنا، وعلى طول هنزل عليهم بكمية الكبدة.
هقلب فيها كده من وقت للتاني، وعلى طول بقى هغطي عليها واسيبها تكمل التسويه بتاعتها. وفي الوقت ده هبدأ على طول معايا اجهز السلطه. عندي طماطمايه كده سليمه وطماطم متقطعه، فلفل، جزر، بصل، خيار، وعاية بقدونس وكزبره وشبت. اول حاجه هعملها وهي دي اللي بتدي اللون بتاع السلطه، ميه السلطه بتاعه المطاعم. بشرة طماطمايه، بنجيب طماطمايه كده كبيره وبنبشرها، وعليها هضيف فصين من الثوم مطحونين طبعا ناعم جدا، ومعاهم معلقه من الخل، ومعاهم كمان فلفل وكزبره وكمون. انا حطيت الكميه اللي اتبقت معايا من الكبده، لو انت هتعمليها من السلطه لوحديها فهتحطي زي ما انا قلت لك كده. تمام. وهضيف عليهم كمان عصره ليمونتين، وهزود شويه خل. الثوم بقى اللي احنا حطيناه مع الخل وعصره الطماطم وبشره الطماطم هو ده اللي هيديك الطعم واللون بتاع ميه السلطه اللي احنا بنجيبها من بره. هنزل عليهم بالبصل وهقلبه شويه كده معاهم، وعلى طول هنزل بباقي الخضار. وده شبت وكزبره وبقدونس، التلات انواع هنحطهم كلهم، ونحط الاوراق بس مش بنحط العروق. تمام. هتقلبيها كلها بقى مع بعضيها. شايفه شكلها تحفه وطعمها وريحتها رهيبه، مش قادره اقولك قد ايه بجد جميله. طلعت زي بتاعه المحلات اللي احنا بنجيبها من بره بالظبط. لون الميه والطعم بتاعها، فص الثوم اللي حطيناه دوت غير طعمها جدا. هزود عليها هنا ميه متلجه، ولازم بره كمان بيحطوا قطع من التلج. شايفه الميه عامله ازاي بتاعتها، زي اللي بنجيبها من بره بالظبط. وطعمها بجد رهيب، هيعجبك جدا ان شاء الله. هحطها بقى في التلاجة، وما حطيتش عليها ملح خالص، هحط الملح وقت التقديم. انا عايزه اوريكي لون الميه بتاعتها بجد تحفه، وشكلها جميل بيتكلم عن نفسه، وان شاء الله تعجبك. هزود عليها بقى هنا شويه شطه، ودي طبعا حاجه اختياريه، لو انتي مش حباها بلاش منها. هقلب وادخل التلاجة على طول. في الوقت ده عندي الكبده خلاص استوت خالص، ظبطت الملح بتاعها. هزود عليها بقى في الاخر كده قبل ما اطفي، هزود عليها شويه فلفل احمر واخضر واصفر، وزي ما انتي حابه برضو، لو حابه الاخضر بس مفيش مشكله. وهنديها بقى تقليبه كويسه كده معاها دقيقه بالظبط، وهنطفي عليها على طول. ريحتها تحفه، تعجبك جدا ان شاء الله. وكده خلاص عملنا الكبده وعملنا السلطه. السلطه هتعجبك بجد جدا، جربيها ومش هتندمي. حطي عليها الثوم والخل زي ما انا قلت لك كده بالظبط، هتلاقي طعمها رهيب. والكبده كمان مع الخلطه والطشه اللي عملناها في الاول دي مخليها طعمها حلو قوي. اتمنى بقى الفيديو يعجبكم وتشتركوا في القناه. كنت معاكم زهره، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.